بالك انا عينيا ما يحرقوا اليامات، قلت لكم، قلت له قطع لي بك البصل باش نرحيه، لاحوا هكذا كذا. La touche تاع توحه voilà، يدير واحد la salade de fruits، الله يبارك تبارك الله. شوفوا راجلكم دار حاجة رجعوها يا merci merci.